فيا روحي، فيا يحسونا فيا. لازم تمشي معهم لتضلك عايش. طردنا من شغلنا، ودونا على استقالاتنا. ولا ضد نصر الله يابا، ما ضد حدا نحن. أنا بحق لي آخذ الجنسية اللبنانية. فكرت أنا حالي معتقل عند الكيان الصهيوني وعم بيحاولوا ياخذوني. حسين صار أكبر مني، أكبر من لبنان، أكبر من الحكام الفاسدين. ماما ادعي له، بابا رضيان عليك. على كل اللي جوعني مجوعك، على كل اللي قشطنا مصرياتنا، كلهم يعني كلهم. 26 يوم بليلة وحدة مع جو معلوف، 2 بعد الأخبار على MTV.